شو تضحكوا؟ جمع جمع. مالك؟ كسر الحجر. تبع. شنو هذا؟ ال plan تاع الجامع راهم دايرين ملمه، جمعوا 300 مليون هبا يزوجوا الشاشره تاع الحومه. ايه واه 300 مليون. هل هادوك خير منا؟ ها ولا خويا بلا زواج نخدموها براو. انا البارود يصيح في الحومه ليموزين 50 سنت في سيد الهواري طلعوا على شوية يا عمي. شو نقول لك حاجة، كي يكون كاين دراهم غادي نجيب لك الليموزين، العود، زيت شراك باغي، ندير لك trois soirées، واحدة تاع راي، واحدة تاع الديوان، واحدة تاع عزاوه. شاشرا يلا فير شابه وكاع بصح مين جامع، ما نكذبش عليكم والله لا قلبي هرب منها. حي قلبك راه هرب. ها غادي ندخلوا متوضيين حنايا. راك تحكم، راك تحكم. على بالي هذا الجامع بناوه العثمانيين في 1799، هذا غير الصومعه تاعه عندها طابع اندلسي، ولو كان نقضبوا كارثة غادي يديرونا في التاريخ ولاد ميمونة خونوا جامع. فتحي ناسيونال جيوغرافي رانا في الخيانة. لا انا ما نتزوجش. شحال قلت لي، شحال قلت لهم اليمين؟ 300 مليون. عليلو الدخلانين. برا الزينة. قلب ال programme المغلوب.